تيكيت ولا كيفاش؟ فما اقبال. عدد كبير ولا متوسط ولا كيفاش يعني الاقبال هذا؟ عدد صغيرة؟ شنو؟ هنا فما اقبال وفي المنزه فما زاد اقبال. OK. معنا وعملنا طرح صعيب في جنوب افريقيا، وكانت مردود باهي نتاع الملاعبيه. ان شاء الله نعبيو ستاد الطرح الجاي. فما قسان هو؟ اي، ثم موجود القسان، اما ثم مشكلة صغيره، moins 18، خاطر هما ال moins 18 هما اللي يدخلوا الاستاد وهما اللي يجيو وهما اللي يعبوا استاد. وان شاء الله نهار السبت نعبيوه، نحاولوا نعبيوه ونجيبوا الطرح، حتى كان الاولاد ما همش في forme، ال galerie هو اللي بيجيبوا الطرح ويعيط ويشجع جمعيته لاخر دقيقه. وش علاش ليه نهزوه ونمشوا للمغرب وتكون جمعيتنا فرحة كالعادة، خاطر نحن متعودين بالألقاب وفرحة التراجي. وإن شاء الله ربي معنا ونهزوا ال titre وتكون ambiance باهية، ونهار السبت إن شاء الله تكون ambiance باهية. إن شاء الله ندير الجمهور الكل شجع جمعيتك 90 دقيقة وما تقفش، وتراجي كبيرة بحول الله 1-0 في رادس تكفينا باش نترشحوا لل Coupe d'Afrique. من ليبيا جيت خصيصا ماتش ترجي ولا تسكن في تونس انت؟ لا، نسكنش في تونس، انا خاطر الترجي. وتحب الترجي برشا؟ وتاخذ ticket، شنو ال ticket تاعك اللي خذيتها؟ باهي، شنو تحب تقول للترجي انت؟ ان شاء الله مربوحه اخويا. الترجي يا دولة؟ الترجي يا دولة. مرحبا بك رئيس احد احباء الترجي التونسي fan club، كيفاش كانت اجواء القسام في المنزه وفي ال Parc B؟ بالنسبة للتنظيم والاجواء عادية والاقبال تشوف فيه مازال معناها قبل ما متزايد، حالة عادية. ربي يعينك. ومربوحة إن شاء الله.